ملي كيكونوا عندي دي بروجي اللي لا durée de vie ديالهم ديفيرونت لو كريتير دو لافان ما تيكونش فيابل و لا ميثود اللي تنستعملو هي لا ميثود دو لانويتي ايكيفالونت حيتاش مثلا الا خدينا دو بروجي لو بروجي ا على 6 سنين لو بروجي بي على 3 سنين الا بغينا نخدمو بلو كريتير دو لافان غالبا لافان لا بلوز امبورطونت كتكون ديال لو بروجي لو بلو لون فهاد لو كا سي لو بروجي ا نشوفو لا ميثود دو لانويتي équivalente. Par exemple, عندنا deux projets A et B اللي عندهم le même investissement initial. وهنا عندي les cash flow de chaque projet. Supposons بغينا نحسبو la vanne ديال le projet A وعندي un taux d'actualisation ديال 10%. Donc la vanne c'est moins l'investissement initial plus 35 000 غادي نactualiser بواحد une période 35 000 deux périodes 40 000 3 périodes, 50 000 4 périodes, 45 000 5 périodes et 50 000 6 périodes غادي تعطيني une vanne positive ديال 81122.22 centimes. La même chose pour le projet B. إلا بغينا نحسبو بنفس الطريقة la vanne غادي تخرج ليا une vanne positive ديال 65063 درهم.86 centimes. Donc إلا قارنا ما بين les vannes des deux projets غادي نلقاو la vanne ديال le projet A c'est la plus importante donc إلا اقتصرت فقط على le critère de la vanne غادي نقول بلي le projet A هو le plus rentable ولكن في هاد le cas راه le projet A راه مديور على une durée ديال 6 سنين بمعنى آخر راه 6 سنين اللي احتاجيت باش ندخل هاد 81112 alors que pour le projet B كافياني فقط 3 سنين باش ندخل اون فان ديال 65063 درهم.86 دونك باش نقدر ندير المقارنه ما بين هاد لي دو بروجي غادي نشوفو لو بروجي شحال كيدخل ليا في العام عندكم تاخدو لو بروجي الاول وتقسموا على 6 لو بروجي الثاني تقسموا على 3 وتقارنوا حيتاش في هاد لو كا ما غاديش نكونوا واخدين en considération le taux d'actualisation. Donc, شنو هو le principe de l'annuité équivalente? مثلا pour le projet A qui s'étale sur 6 ans كنقول باش نربح هاد لا فان ديال 81112.22 شنو هي l'annuité constante اللي غادي نبدا نربحها في كل عام باش إلا درت l'actualisation ديال هاد لي زانويتي constantes تخرج ليا لا فان ديالي 81112.22. إلا لاحظتوا ديجا عرفنا كيفاش تنديرو لاكتواليزاسيون ديال اون انويتي كونستانت فان دو بيريود. القاعده هي هادي لانويتي كونستانت غادي نضربها في واحد ناقص واحد زائد لو طو دانتيغي على بويسونس موان ان على لو طو دانتيغي باش يعطيني لا فالور اكطويل اللي هي في هاد لو كا لا فان. دونك إلا بغينا نحسبو لانويتي c'est la vanne fois le taux d'intérêt divisé par 1 moins 1 plus le taux d'intérêt à la puissance moins n. في notre cas, la vanne هي 81112.22. Le taux d'intérêt هو le taux d'actualisation 10%. n c'est le nombre de périodes عندنا 6 ديال لي périodes غادي تعطيني 18623 درهم.96. شنو كيعني هذا؟ كيعني ان الا دخلت كل عام لمده 6 سنين هاد لانويتي ملي غادي ناكطواليزي هاد لانويتي غادي تعطيني لا فان ديالي 81112.22. نفس الطريقه غادي نخدم بها لو بروجي بي. دونك لو بروجي بي لا دوغي دو في ديالو 3 سنين دونك الا بغيت نخرج لانويتي كونستانت اللي غادي تخرج ليا une vanne ديال 65063.86 القاعدة خرجت ليا 26163 درهم.14. دونك إلا اكطواليزيت هاد لي 3 زانويتي غادي تعطيني une vanne ديال 65063 درهم.86 سنتيم. دونك إلا قارنت ما بين les deux projets A et B selon le critère de l'annuité équivalente غادي نلقى بلي le projet A في العام
كيدخل ليا 18623 درهم فاصلة 96. الوغ كو لو بروجي بي تيدخل ليا كتر، كيدخل ليا في كل عام 26163 درهم فاصلة 14. Donc, selon la méthode de l'annuité équivalente, le projet le plus rentable, c'est le projet B. Donc, il faut choisir le projet B.